السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي غادي نبريزونتي فيه ان شاء الله لا كوريكسيون ديال ليكزامان بلون ولا كونترول بلون ديال 2020 يعني جديد ديال الأستاذ مصطفى أيتكاسي الخاص بكلية الاقتصاد عين الشق طريق جديدة بالدار البيضاء. المهم هذا يكون الابيزود الاول حيت ليكزامان نقسمو على جوج بحال اللي مولف ديما. دونك اليوم ان شاء الله نخدمو لا بارتي ديال لي زامورتيسمون. دونك عندنا واحد لا بالونس افون انفونتير 31 12 2019. دونك ديما كيقول لي بالونس افون انفونتير سيتادير كو هاد لي كوميل ديال امورتيسمون هادو كلهم، هاد الكوميل دامورتيسمون هادو ديما هادو راه كونسيرن العام اللي قبل، يعني لو 31 12 2018. ديما ردوا لها البال ياك كتبوها ديما في الورقه ديالكم باش ما تلفوش. دونك عطاونا لي زامورتيسمون، عطاني واحد لا فالور دوريجين هو ديال لي بروفي اي مارك. دونك هنا عطاونا واحد لانفورماسيون سيغ لي زيموبيليزاسيون اللي كاينين. السؤال الاول قال لك ديتيرميني لي فالور manquantes en passant toutes les écritures nécessaires au 31 12 2019. نبداو نعمرو هاد الفراغات. نبداو بالفري دو بيبليسيتي. اول حاجه نبداو بها دونك كيسيون 1 فري دو بيبليسيتي. في دي بيبليسيتي راه سو سون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. فري دو بيبليسيتي ما عنديش لا ديغي دو في ديالها، ولكن شنو عندي لو كوميل دامورتيسمون ها هو 40000. عطاني لا فالور دونطري وعطاني لا دات دونطري وعطاني لو مود كونستونت. ديما كيكون لو مود كونستونت كنخدم بهاد العلاقه لو كوميل امورتيسمون اللي كيساوي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا واحد ام على 12. ديما الا كانت كونستونت كنخدمو هاد العلاقه هادي. لو كوميل دامورتيسمون عطاوه ليا هو هاد 40000. نضربوها في لا فالور دونطري اللي هو 50000 ونضربوها في لوطو اللي كنقلبو عليه، لان من خلال لوطو نعرف لا ديغي دي في. ديما كيقول لك ديتيرميني لا ديغي دي في راه فورسيمون كنقلبو على لوطو دامورتيسمون فوا واحد ام على 12. هذيك ام توجور من لا دات ديال لونطري ديالو حتى واحد لا دات، حيت قال لي افون انفونتير يعني في 2018 نحسبو من لو 15 12 2015 حتى لو 31 12 2018 يعني نحسبوها شحال من شهر. دونك قلنا عندنا لا دات دونطري هي في لو 12 15 2015 حتى لهاد لانفونتير. المهم ردوا البال واحد الحاجه مهمه، لان عندنا فري دو بيبليسيتي. نكتبها لكم هنا باش كتعرفوا توجور ملي كيكون عندنا لامورتيسمون ديال لي فري préliminaire, frais de publicité, frais de constitution, frais d'augmentation de capital, etc. toujours راه البروغاتا طومبوري ما كتحسبش. يعني مثلا الا كانت عندي لاكيزيسيون او كور دو ليكزيرسيس يعني كتحسب لو ديبي ديكزيرسيس. يعني مثلا في هذا ليكزومبل عندي لاكيزيسيون في لو 15 12 2015 راه ما كنحسبوش البروغاتا طومبوري، يعني ديريكتومون كنبدا الكالكيل من لو 1 1 2015. هذا هو البرانسيب ديال لي فري بريليمينير، يعني ان لي زامورتيسمون pour les frais préliminaires ne sont pas calculés au prorata temporé. C'est-à-dire une fraction d'année est considérée comme une année entière. يعني مثلا عندكم l'acquisition au cours de l'exercice مثلا شي دات كيلكو سوا مثلا في 30 في شهر 6 ان راه كتحسبوا l'acquisition من لو 1 1 ان تيما كتحسبوها اني اونتيير. يعني دابا غنحسبوا 2015 كلها عام كامل. يعني هاد لا دات هادي خاصها تحسب اش تحسب لو 1 1 2015. علاش؟ لهذا هو البرانسيب ديال لي فري بريليمينير.
راه اللي مشى تخدم هادي راه ما غاديش تخرج لي لا ديغي دو في، نقولها لكم ما غاديش تخرج لي لا ديغي دو في. دونك الى اعتبرنا هادي عام كامل، يعني غنعتبرو عندنا 2015 العام الاول 12 شهر، 2016 12 شهر، يعني عندنا 4 سنين 12 4 هي 48. ونقدر ندير هنا غير 4، نقدر ندير ولا نقدر ندير بحال هكا 40,000 كتساوي 50,000 تي فوا 4 ديريكتومون 48 على 12 هي 12. ودونك نجبدو التي شحال كتساوي، حسب نخدمو حنا كاع بهادي. دونك عندنا يعني ان 40,000 كتساوي 50,000 هي 200,000 تي. دونك تي كتساوي 40,000 على 200,000. دونك تي كتساوي 0 على 200,000 هادي 40,000. دونك 0,10 يعني تي كتساوي 20%. هذا هو لا ديغي دو في. هذا هو لو طو دامورتيسمون. كيفاش كنجبد لا ديغي دو في؟ هي العلاقة تي بوغ لينيير هي 100 على ان. عندنا تي هو 20%، يعني ان 20 كتساوي 100 على ان، يعني ان ان كتساوي 100 سور 20 كتساوي 5، يعني لا ديغي دو في هي 5 ans. نكتبو هنايا. دونك هذا بوغ لي فري دو بوبليسيتي. جيسبر انكم فهمتوا ردوا البال هاد القضيه اللي قلت لكم دابا هنايا. نشوفوا دابا لي بروفي اي مارك. بوغ لي بروفي اي مارك راه ما عنديش، ما داش ليا الفالور دوريجين وما داليش ليا لا دات دونطري. لا فالور دوريجين هي هادي، ها هي هاد 400,000 درهم هي الوحيده اللي دايره لكم في لا بالونس افونتير. نكتبو هنايا 400,000 درهم. نديرو هنا بروفي اي مارك. المهم لا فالور دونطري هي 400,000 درهم، هي 400,000 درهم اللي عندنا هنا. هي كونستونت، يعني نخدم نفس العلاقه. لو كوميل دامورتيسمون كيساوي لا فالور دونطري في لو طو فوا ام على 12. ديما ملي كنبغي نجبد لا دات دونطري راه كنقلبو على ديك ام. الا قال لي ديغي دو في ولا طو تي، الا قال لي لا دات دونطري ولا دات اكيزيسيون كندي توجور. يعني عندنا داك لو كوميل اللي عطانا هو 140,000. هذا هو لو كوميل 140,000. شنو كيساوي؟ كيساوي لا فالور دونطري هو 40,000 كنضربو في لوطو تي وكنضربو في ام على 12. تي عندنا 10 يعني 0.1 ولا 10%، حيت عندنا لا ديغي دو في 10 ans. الا جيتو حسبتو لوطو طو غتشدو 100 مقسوم على 10 تعطيكم 10%. دونك يعني 140,000 كتساوي 400,000 فوا 10% فوا ام سيغ 12. دونك يعني 140,000 كتساوي هادي 400,000 10% هي 40,000 على 12 في ام. حنا بغينا ام، دونك ام كتساوي 140,000 12 على 40,000. نحسبو ام شحال كتساوي. ام خرجت ليا 42 شهر، يعني من لا دات داكيزيسيون لا دات دونطري ديال هادي لي بروفي اي مارك حتى لو 31/12/2018. يعني من نديرو واحد هكا، هذا هو لو 31/12/2018 حيت عندنا بالونس افونتير. حتى لا دات فاش تشرى خصها تكون 42 شهر، حتى لا دات دونطري ديالو خصها تكون 42 شهر. 42 شهر يعني نبداو نقصو. ها لو 31/12/2017 12 شهر. لو 31/12/2016 12 شهر. حسبوا عليه 24. في لو 31/12/2015 شحال 12 شهر. يعني 36 شحال باقي ليا؟ باقي ليا 6 شهور. يعني دابا غنبقاو في 2015 نحسبوا الشهور. شهر 12 ها 1 شهر 11 2 شهر 10 3 شهر 9 4 شهر 8 5 شهر 7
6 يعني هذه لو 1/7/2015 هذه هي دات دونطري اللي كنقلبو عليها لو 1/7/2015 شرا في لو 1/7/2015 وبغيتو تاكدوا عاودوا تحسبوا يعني لو 1/7/2015 يعني في 2015 6 موا 2016 عام كله 2017 عام كله 2018 عام كله حسبوهم هادي تخرج لكم 42 شهر دونك هادي لا دات دونطري ديالو دونك لا دات دونطري هي لو 1/7/2015 سي كلير ونكتبو هنايا لو 1/7/2015 نمشيو دابا للماتريال اي اوتياج ماتريال اوتياج عندنا ديال جوج ديال لي ماشين ام 6 و ام 7 عطاوني لي فالور دونطري ديالهم ولكن ما عطانيش لا ديغي دي في هما عندهم نفس لا ديغي دي في عندي لاكيزيسيون لا دات داكيزيسيون لا دات دونطري ديالهم جوجهم سيستيم كونستون ولكن عطينا بان واحد فيهم تباع في لو 15/3/2019 يعني في لو 15/3/2019 يعني هاد لي كومي داموتسمون هذا لو 31/12/2018 يعني كونسيرن با هذا باش تفهموا دونك نشوفوا هاد الماتريال اي اوتياج دونك بور ام 6 كيفاش نقدروا باش نجبدوا لا ديغي دو في يعني نعتمدوا بالعلاقه ديال الكيميل ردوا البال كتلاحظوا بان هاد ام 7 تشرات هاد الماتريال ام 7 تشرا في 15/7/2019 وهاد الكيميل ديال 22500 راه كونسيرن لو 31/12/2018 يعني هذا راه ما داخلش فيه يعني هاد ام 7 راه ما داخلش في هاد الكيميل علاش حيت هاد الكيميل تحسب قبل ما نشرو ام 7 ما تشرا حتى 2019 يعني ان هاد الكيميل ديال 22500 داخل فيه غير ام 6 دونك ماتريال اوتياج دونك عندنا 22500 ديال لو كوميل نفس الطريقه اللي خدمنا دابا في هذا السؤال ديال الاول غنخدمو عندنا لا فالور دونطري اللي هي 100,000 درهم نضربوها في لوطو حيت لوطو نعرفو لا ديغي دو في ونضربوها في واحد ام على 12 وهاد ام على 12 راه غنخدمو غير بام 6 علاش حيت قلت لكم هذا ما داخلش حيت شرا في 2019 غنحسبو شحال من شهر من لو 15/7/2017 حتى لو 31/12/2018 دونك عندنا 6 شهور في 2017 زائد 12 شهر في 2000 يعني 18 شهر 15/7 يعني 6 شهور في 2017 زائد 12 شهر ديال 2018 دونك 18 شهر ونحسبو دونك هاد 22500 غنشدو 100,000 نضربوها في 18 نقسمو على 12 باش غتخرجنا 150,000 تي دونك تي هي 22500 نقسمو على 150,000 دونك تي شحال كتساوي دونك 22500 نقسمو على 150,000 عطاتنا 0.15 0.15 يعني تي غنضربوها في 100 باش نجبدو البورسونتاج 15% دابا جبد غير لوطو دابا كيفاش غنجبد لوطو دامورتيسمون لا ديغي دو في زعما يعني العلاقه كما قلنا درنا في الاول تي كتساوي 100 على ان لان هو لا ديغي دو في ياك عندنا تي هو 15 يعني 100 يعني ان 15 على ان حنا بغينا ان دونك ان كتساوي 100 على 15 غتخرج لكم 6.66 يعني 6 سنين و ثلثي يعني راه هاد 6 اللي وحيد هنا معرفين كيفاش يخدم هاد 6 يعني سيزون وكتبقى ليا 0.66 راه كتساوي 2 على 3 2 على 3 يعني شحال نديرو ليها
باش نعرفو هادي راه كتمثل لي موا. ديما الا وقع لكم بحال هكا شدو هادي ضربوها في 12 غتعطيكم 24 على 3 غتعطيكم 8 موا. هذه الطريقه باش كنخدمو، يعني كنشدو العدد الصحيح الطبيعي هو كيمثل السنوات، والعدد ديال الفاصله هو الشهور. دونك لا ديغي دي في هي ديغي دي في هي 6 ans et 8 mois. 6 ans et 8 mois. هذه لا ديغي دي في ديال لي ماتريال اي اوتياج. 6 ans 8 mois. دونك جبدناها. دابا بقى لينا هاد لا فالور دونطري ديال الفيات هي اللي كتمثل الماتريال دو ترونسبور. نفس الطريقه غنخدمو باش نحسبوها. دونك باش نحسبو الفالور دونطري ديال الفيات، حيت عطينا ما عطيناش الفالور دونطري ديال الفيات وعطينا لي زوطخ انفورماسيون. دونك عندنا بالونس افون انفونتير اللي هو 78500. دونك هنايا ماتيريال دو ترونسبور. دونك هذيك 78500 اللي عطانا راه داخل فيها لامورتيسمون، داخل فيها لامورتيسمون ديال بي ام دبليو، داخل فيها لامورتيسمون ديال فيات. دونك لامورتيسمون ديال بي ام دبليو نقدروا نحسبوها. علاش؟ لان بي ام دبليو عطاني كلشي لي زانفورماسيون ديالها، عطاني الفالور دونطري، عطانا لا ديغي دو في، عطانا لا دات دونطري ديالها. يعني لو كوميل دامورتيسمون ديال لامورتيسمون ديال سيتادير لو كوميل هو الفالور دونطري 60000 نضربو في لوطو عندنا 5 يعني فورسيمون لوطو هو 20% فوا 1 ام على 12. ف 20%. بالنسبة لهاديك ام رانا نسبو من لا دات داكيزيسيون اللي هو 15 جوج حتى لانفونتير حتى لو 31 12 2018. يعني نحسبو من شهر جوج لو 15 دو 2014 حتى لو 31 12 2018. يعني في شهر في 2014 كاين 11 شهر، 2015 عام كله، 2016 عام كله، 2017 عام كله، و2018 عام كله. نحسبوها عطاتينا 59. حسبناها يعني هادي 59 ما نحسبوهاش شحال كتساوي، عطاتينا حسبوها عطاتنا 59,000. يعني هادي راه كتساوي 59,000. يعني داكشي اللي بقى من 78,000 راه هو لامورتيسمون ديال الفيات. دونك لامورتيسمون ديال الفيات هو 78,500 ناقص 59,500 لامورتيسمون ديال بي ام دبليو. دونك غتخرج لنا 19,500. دونك نقدروا دابا نطبقوا العلاقه. عندنا 19,500 هي لامورتيسمون ديال الفيات. شنو كتساوي؟ كتساوي داك لا فالور دوريجين، لا فالور دونطري اكس اللي كنقلبوا عليها نسموه اكس فوا لوطو 20% فوا 1 ام لا 12. دونك ام نعتكم ام من لا دات دونطري من لو 15 10 2015 حتى لو 31 12 2018. نكتبو هنا من لو 15 10 2015 حتى لو 31 12 2018. دونك 2015 3 شهور، 10 9 11 3 شهور، زائد 12 شهر ديال 2016، 12 شهر ديال 2017 زائد 12 شهر 2018. دونك غتخرج لنا 39. هاد ام كتساوي 39 يعني ان 19,500 كتساوي اكس 20% في 39
على 12. دونك 19500 غنشدو 20% نضرب في 30 على 12 عطاتينا 0.65 اكس. دونك اكس كتساوي 19500 على 0.65. دونك غتخرج لنا اكس لا فالور دونطري هي 30000. دونك ها هي لا فالور دونطري حددنا 30000. دونك راه عمرنا كلشي لي فالور مونكونت جبدناهم. دابا اون باسون توت لي زيكريتير نيسيسير او 31/12/2019. في 31/12/2019 عندنا ليكريتور كونطابل ديال لي دوطاسيون او سورتي ديال الماتيريال اي اوتياج. دونك هادشي تقريبا اللي بقى لينا. وبقى لينا بريزونتي ليكستري دو بيلان et la balance a pris inventaire au 31/12/2019. دونك غنوقف هنا بالنسبه للابيزود جوج باش نطول عليكم الفيديو. راه دابا 21 دقيقه. دونك غنحبس هنا. بالنسبه لكيستيون واحد غنكملو في الابيزود الثاني، والكيستيون رقم جوج باش تدير 3 حتى هو ونخدمو هادشي ديال لي ريغولاريزاسيون دي برودوي شارج. هذا راه ساهل دغيا نصايبوه. نتمنى انكم استفدتوا والى اللقاء.